كذلك بكى النبي صلى الله عليه وسلم وأخذ بتلابيب ابنه فقال: أنت ومالك لأبيك. فندم الابن وألقى رأسه في قدمي أبيه يستغفره ويستعفي منه. اللهم ارزقنا النصح للوالدين، اللهم ارزقنا النصح للوالدين وخدمتهما، واجعلنا من الأولاد الذين تقر بهم أعين والديهم. وإخواني الطلاب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مما يفرج صدري ويزيد سروري أن أقدم أمامكم حول الموضوع بر الوالدين. أصحاب الفضيلة، إن نعم الله تعالى متواصلة متكاثرة كما قرره المنعم الكبير بنفسه حيث يقول: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ومن أجل نعمه وأكبرها الوالدات اللذين يقومان بتربية الأولاد ولا يألوان جهدا في إصلاحها، فأصلح ما ينتفع به المرء في حياته القصيرة هو نعمة الوالدين الكريمين اللذين لا يتركان ولدهما ضائعا بل يجتهدان في نجاحه وصلاحه. أيها المسلمون، لأجل ذلك كتب الله على الأولاد إرضاء الوالدين والإحسان إليهما في الدنيا معروفا، وذكر الحكم بتعهدهما عقب أمر التوحيد حيث يقول: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا، ونهى عن إساءة الأدب في شأنهما ولو بكلمة أف، ومنع عن زجرهما فقال تعالى: فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. يا معشر المسلمين، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. وكثيرا مما يقرع آذاننا أن فلانا أحسن إلى أبويه فدام مسرورا وبورك في عمره، وأن فلانا أساء إلى أبويه فكان حظه من الخزي أوفر. قال الحكماء: من جر أباه شبرا جره ولده شبرا، ومن آذاه في كبره آذاه ولده في كبره. وإن من أشراط الساعة أن يدني الرجل صديقه ويقصي أباه. أيها المسلمون، فما بال الطائفة من الشباب في عصرنا يكرهون اقتراب الوالدين فضلا عن خدمتهما، مع أن خدمتهما من أفضل الأعمال. ولا ولو أختم حديثي على أشعار قالها والد عن قلب حزين وعينين مدمعتين مخاطبا ولده العاق له وشاكيا عليه جفه في حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، فيقول ذاك الرجل: غدوتك مولودا وممتك يافعا، تعل بما أجني عليك وتنهل، إذا ليلة ضافت عليك بالسقم لم أبت لسقمك إلا ساهرا أتململ، كأني أنا المطروق دونك بالذي طرقت به دوني فعيني تهمل، تخاف الردى نفسي عليك وأنها لتعلم أن الموت وقت مؤجل، فلما بلغت السن والغاية التي إليها مدى ما كنت فيك أؤمل جعلت جزائي غلظة وفظاظة كأنك أنت المنعم المتفضل، فليتك إن لم ترى حق أبوتي فعلت كما الجار المصاطب يفعل، فأوليتك حق الجوار ولم تكن عليك بمال دون مالك تبخل. عند ذلك بكى النبي صلى الله عليه وسلم وأخذ بتلابيب ابنه فقال: أنت ومالك لأبيك. فندم الابن وألقى رأسه في قدمي أبيه يستغفره ويستعفي منه. اللهم ارزقنا النصح للوالدين، اللهم ارزقنا النصح للوالدين وخدمتهما، واجعلنا من الأولاد الذين تقر بهم أعين والديهم، وما علينا إلا البلاغ.